السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بشعب الجزائر الحر المناضل وكل الشعوب الحرة المناضلة في العالم. محكمة العدل تفضح رشوة المغرب لمالي فيما وراء شكوى مالي بعد قضية الدرون الساقط. والجزائر تهين إسرائيل برد تاريخي، رد تاريخي بكل ما تحمل الكلمة من معنى. باريس تعترف بخسائرها من وراء دعم المخزن المغربي. لايك على الفيديو، شير للفيديو، شرفني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ويلا بينا ندخل مباشرة في التفاصيل بتاعتنا. زي ما حضرتك شايف اهو، باريس تبوح بآلامها من مقاطعة الجزائر للقمح الفرنسي. هذا موضوع بسيط جدا جدا جدا. فيديو بثته قناة إخبارية في فرنسا، تمام، عن حجم الألم الفرنسي من مقاطعة الجزائر لقمح باريس، ما تسبب في خسائر كبيرة للمنتجين وحتى للموانئ التي فقدت أبرز زبائنها السابقين بواردات وصلت عام 2029 إلى 5 مليون طن، لكنها هوت حاليا إلى الصفر. طبعا هي وصلت إلى ما هو أكثر. طبعا يعني الجزائر كانت تستورد كمية كبيرة جدا من القمح، تصل إلى 9 و10 مليون طن من القمح، تمام، من فرنسا. ولكن تم قطع التواصل وتم قطع العلاقات الاقتصادية والتجارية. من السبب؟ السبب هو معاداة فرنسا للجزائر، والسبب هو دعم فرنسا المستميت للمخزن المغربي ودعم فرنسا المستميت للكيان الصهيوني. هذا ما جنته فرنسا من دعم المخزن بمنتهى البساطة. فرنسا الآن تتكبد خسائر لم تتكبدها في آخر 30-40 سنة، خسائر فادحة جدا جدا جدا. هوت بحكومة سابقة ورئيس الحكومة السابقة، ثم جاءت وهي تعاند في الجزائر برئيس حكومة جديد يعاند في الجزائر اسمه لوكورنو، وتم رفضه شعبيا باستفتاءات، وتم رفض وجود ماكرون حتى باستفتاءات. كل هذه التخبطات الفرنسية جاءت من وراء دعم المخزن وجاءت من وراء معاداة الجزائر. هذا مصير أي دولة أوروبية أو غير أوروبية تعادي دولة الجزائر. هذا مصير منطقي جدا جدا على فكرة، لأن قوة الجزائر معترف بها عالميا في المواقع العالمية. التقارير العالمية كلها تؤكد أنه ليس هناك دولة قادرة على ردع الهجوم الإسرائيلي سوى الجزائر. لك أن تتخيل. فطبيعي جدا أن تخسر فرنسا أمام القوة الجزائرية. تعال نروح للموضوع اللي بعده، موضوع في غاية الأهمية يتعلق بالجزائر تهين إسرائيل في المجلس الأخير. وطبعا فيديو صورناه سريعا، تمام، سرعناه علشان وقت حضرتك هتلاقيه بيتكلم بسرعة لكن الصوت واضح. اسمع معايا وتعالى نكمل مع بعض. رأيتم جميعا وسمعتم جميعا كيف تعمد ممثل إسرائيل استهداف بلادي وبلادي فقط الجزائر عندما تحدث عن مشروع القرار، على الرغم من أن الدول الأعضاء العشرة المنتخبة في مجلس الأمن شاركت في رعايته وصوت عليه 14 عضوا من أصل 15 في مجلس الأمن هذا، مما يمثل الأغلبية الهائلة، الأغلبية العظمى للإنسانية. لمن يعرف الجزائر لن يتم تخويفنا أو ترهيبنا. في الأسبوع المنصرم شهدنا على محاولة تخويف أخرى استهدفت زميلنا من باكستان ولم تنجح. زي ما حضرتك سمعت، الموضوع بسيط جدا جدا جدا. الموضوع بسيط. هذا المسؤول وممثل الجزائر في مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة يوجه رسالة إلى إسرائيل. لماذا ذكرتم اسم الجزائر 5 مرات؟ 5 مرات تتحدثون عن الجزائر رغم أنها قضية تم دعم هذه القضية من دول كثيرة جدا، دول عربية وغير عربية، دول إسلامية وغير إسلامية، دعمت القضية الفلسطينية ورفضت ما يحدث ضد الفلسطينيين. تمام؟ اشمعنى الجزائر إسرائيل تذكر اسمها 5 مرات في كلمة ممثلها في هذا المجلس؟ وأكد ممثل الجزائر أن الجزائر لا تقبل التهديد ولا يمكن تهديدها بأي حال من الأحوال. رد تاريخي، رد تاريخي بكل ما تحمل الكلمة من معنى. كأن ممثل إسرائيل وهو جالس لا يفكر سوى في الجزائر.
هذه هي الشوكة من البداية، هذه هي الشوكة. تمسك الجزائر بحق الشعب الصحراوي له علاقة. موقف الجزائر ضد فرنسا له علاقة، لأن تمسك الجزائر بحق الشعب الصحراوي هو حرمان واضح جدا للكيان الصهيوني من دخول إفريقيا من الغرب، وحرمان واضح جدا لفرنسا من دخول إفريقيا مرة أخرى لتحتل التراب الإفريقي مرة أخرى من الغرب. لذلك الجزائر هي الشوكة. لو وافقت الجزائر على مغربية الصحراء كأنها وافقت على صهيونية الصحراء، كأنها وافقت على فرنسية الصحراء، كأنها وافقت على كل هذه التفاصيل. لذلك إسرائيل وممثل إسرائيل في مجلس الأمن يتحدث عن الجزائر كأنها هي الشوكة الوحيدة، لأن الجزائر هي القريبة جغرافيا، هي القريبة جغرافيا، هي المدركة لحجم وأهمية قضية الصحراء أو حجم وأهمية القضية الفلسطينية. القضية الفلسطينية ليست منفصلة عن قضية الشعب الصحراوي، هي قضية مترابطة جدا. أقصى شرق إفريقيا وأقصى غرب إفريقيا هي قضية واحدة، أو أبعاد كل قضية تتشابه مع أبعاد كل القضية الأخرى. لذلك الجزائر لا تزال الشوكة التي تمنع دخول الكيان الصهيوني إلى إفريقيا من جهة الغرب، وتمنع الاحتلال الفرنسي مرة أخرى من أن يدخل مرة أخرى إلى إفريقيا من جهة الغرب. لذلك تجد هذا الرجل يقف ويلقي هذه الكلمة ويتساءل لماذا ذكرت إسرائيل اسم الجزائر 5 مرات، 5 ولم تذكر اسم أي دولة أخرى، رغم أن هذا الاتفاق لطرد الكيان الصهيوني من الأرض الفلسطينية اتفاق بين دول كثيرة جدا، الجزائر ومصر وتونس ودول كثيرة جدا، السعودية، قطر، دول كثيرة جدا وافقت على كل هذه التفاصيل، ليست الجزائر وحدها. ولكن لأنهم يعلمون جيدا أن الجزائر هي الشوكة التي تمنع من احتلال الصحراء الغربية، فهم يقفون أمام الجزائر كأنها صاحبة القضية، يتعاملون مع الجزائر على أنها صاحبة القضية الفلسطينية، لأن القضية الفلسطينية ليست بمنفصلة عن قضية الشعب الصحراوي. هذه هي الحكاية من أولها إلى آخرها. وطبعا أكيد عندك وجهة نظر مختلفة، يا ريت تقول لي عليها في التعليقات. لكن تعال نروح للموضوع الأخير فيما يخص فتح رشوة المغرب لمالي وبالأدلة. طبعا تم التأكيد في مصادر كثيرة، ومنها مصادر مخزنية حاولت أن تركب فوق الموجة وتؤكد أنه بالوثيقة محكمة العدل الدولية تكذب الجزائر، وتؤكد أن مالي رفعت دعوى قضائية لديها بعد إسقاط طائرتها المسيرة. شوف، يعني هم بيقولوا أن الجزائر هي اللي كذبت، لكن في داخل المقال تكتشف أنهم هم من يكذبون. لو حضرتك بصيت على الدعوة التي نشرتها محكمة العدل الدولية، هذه الدعوة مكتوب فيها أنه تم رفع هذه الدعوة بتاريخ 16 سبتمبر. تمام؟ بتاريخ 16 سبتمبر. يعني إمتى؟ يعني بعد تداول خبر رفع الشكوى بأيام. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مالي في البداية فعلا لم ترفع شكوى ضد الجزائر أمام محكمة العدل الدولية، لم تقم بذلك، ولكن تم دفع مالي بالأموال وبالرشوة لكي تقوم بعمل ذلك. وهذا ليس كلامي، وإنما كلام مقطع مصور وجاهز جدا، والأمر يتعلق أيضا بالإمارات. تعال شوف معي الفيديو ونكمل. خاصة أنه بعض الجهات في المنطقة تحاول أن تؤجج هذا الصراع وتستغل هذا الصراع، وخاصة أنه هناك أطراف دخلت على هذه الأزمة وحاولت أن تؤجج هذا الصراع وتكبر وتضخم من هذه الأزمة التي هي ليست في مصلحة الجزائر ولا مصلحة مالي. من تقصد بهذه الأطراف سيد محمد ويسل المهري باختصار؟ نعم، هناك خصوم للجزائر كثيرين، منهم المغرب ومنهم دول بعيدة، الإمارات ودول كثيرة دخلت على خط هذه الأزمة وحاولت حتى أن تقدم بعض الدلائل وتحاول أن تؤجل في هذا المجال، وحاولت حتى أن تستفيد من الخلاف مع الجزائر. زي ما حضرتك سمعت جهات خارجية
دفعت مالي لتقديم شكوى ضد الجزائر، بالرغم من أن الجزائر أصلا موقفها في القضية موقف سليم وبالأدلة. يعني بالأدلة الجزائر ضربت هذا الدرون وأسقطت هذه الطائرة داخل الحدود الجزائرية بعد أن تخطت 2000 متر، 2 كيلومتر، 2000 متر داخل الحدود الجزائرية، بعد تحذير وآخر، تحذيرات جزائرية ثم ردع جزائري. هذه سيادة الجزائر على ترابها. وهذا الدرون بالأساس غير معروف من أين جاء، ومن الواضح أنه بمنتهى البساطة جاء أيضا بدعم من المخزن. وارد جدا أن يكون المخزن متورط أو متورطا في دخول هذا الدرون إلى حدود الجزائرية، ولكن مالي لم ترفع الشكوى في البداية، رفعتها بعد ذلك. إذن الصحيفة هذه الإماراتية المخزنية متورطة، وهي التي تكذب، لأنه التاريخ مكتوب. وبالفيديو اللي أنا وريته لحضرتك، فيديو يؤكد دخول هذه الأطراف الخارجية لدفع مالي لتقديم الشكوى. في الأول وفي الأخير الأزمات المالية الداخلية هي التي دفعت غويتا ودفعت الحكومة المالية لتقديم الشكوى للتغطية على الأزمات الداخلية. هذا بمنتهى البساطة والاختصار. لايك على الفيديو، شير الفيديو، شرفني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ونشوفك على ألف خير في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.